عمر صار له شقد يلح علي، يقول لي عزمنا على اندومي، جبته وين؟ يم اول واحد ابو اندومي صورته حمودي. حبيبي نورتونا. ابو صوف، اليوم راح تشتغل لنا الاندومي من الصفر لحد ما تكمل. احنا عندنا المي حار اول شيء. زين، هذا الاخضر ما ادري ليش كلها تحبه، لا يحبون الدجاج لا يحبون غيره، ليش عود؟ يابا هذا معشوق الجماهير، هذا الاصلي السعودي، هذا اطيب شيء، الخضار ماكو وراه بعد. هاي نخليه، نضيف الخلطة الخاصة مالتي. هنا كمل، لان احنا كنا محضرين قبل التصوير، صبنا الكاسه ومليها. تمام امر. ايش قد تتوقعون سعرها؟ هسه راح يبلش ابو صوف يضيف لنا البهارات. كاتشب و vinegar، هاي دجاج، شوية جبن، وهاي نكهة خاصة انا مسويها كلش طيبه. نضيف لك عليها شوية فوقها soup. اهم شيء soup. حتى يفول. وهسه ايش راح نسوي؟ راح نخبطهن كلهن. هالمرة راح يصير ايطالي مو Chinese. وهاي العمر حلمي مو لي. طعمها رهيب وغريب.